السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غنهضروا على لي كونتيل هما واحد لي بارامتر دو ديسبيرسيون ديال التباعد autour de la médiane، يعني بارابور على ميديان. هضرنا على الميديان، شوفوا الفيديو ديالها. اهم هاد لي بارامتر دو ديسبيرسيون autour de la médiane عندي لي كوارتيل و لي ديسيل. اوكي، نبداو بلي كوارتيل. لي كوارتيل هما دي فالور دو كاركتير اللي كيقسموا ليا ليفيكتيف étudié en 4. اوكي، اهم هاد لي كوارتيل عندي Q1 الربع الاول و Q3 ثلاثه الارباع من ليفيكتيف اللي كندرس. اوكي، عندي واحد لي دوني في ان تابلو ريلاتيف aux tranches d'investissement mais en milliers de dirhams. Attention, حتى في الامتحانات مع لي جيومتري كيعطيكم. اوكي، عندي 10 entreprises qui investissent entre 200 000 dirhams et 300 000 dirhams. C'est bon. 18 entreprises qui investissent entre 300 000 dirhams, 400 000 dirhams, etc. etc. نفس البرانسيب ديال الميديان باش نكالكولي Q1 و Q3. نفس البرانسيب. اول ايطاب كنكلاسي سيري ديالي، كنحسب ليفيكتيف كيمولي كروسون 10 بلس 18 28 اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي، ثاني ايطاب جو كالكول لو رون ديالي. اوكي، بالنسبه ل Q1 لو رون شنو كيساوي؟ في الميديان كنا كنشوفوا بما ان الميديان كتقسم لا بوبولاسيون اون دو، كنا كنجمعوا لا سوم دي ان اي وكنقسموها على جوج، بحال كنضربوا في واحد على جوج ياك. في Q1 بما انه الربع الاول Q1 كتعطيك 25% قل من القيمه ديال Q1 دو ليفيكتيف étudié et 75% عندهم قيمه اكبر. سي بون، نرجع. لو رون ديال Q1 راه هو الصوم دي زين اي فوا 1 sur 4. في المثال ديالنا عندي الصوم دي زين اي راه هي 80 ديفيزي بار 4 راه هي 20. سي بون، نفس البرانسيب ديال الميديان. كنمشي ليزيفيكتيف كيمولي كرواسون ديالي، كنشوف لو رون ديالي فين جا. الا لاحظتوا 20 راه جات بين 10 و 28، 20 جات بين 10 و 28. اوكي، هاد لو رون ديال Q1 راه يعطيني Q1 ديالي. سي بون، يعني 20 كورسبون à Q1 كوارتيل 1. Q1 جات بين 300 400. نفس القضيه خدموا بالانتربولاسيون لينيير، قاعده ثلاثيه. Q1 moins 300 على 400 moins 300 est égal 20 moins 10 sur 28 moins 10. C'est bon, clair. نجبد Q1 ديالي هنا خرجت لي 355,66. Mais attention, هاد لي دوني هادو faut prendre en considération l'unité تاع التمرين. عندي 1 مليار نضرب في 1000 تولي عندي 355 660. Le commentaire là نقول 25% des entreprises ont un investissement de 355 660 dirhams et 75% ont un investissement supérieur. Clair? C'est bon. هذه بالنسبه ل Q1. Q3 بما انها ثلث 3 من 4 3 ارباع من ليفيكتيف ديالي، شنو هو الكومونتير اللي غيولي هنايا؟ الكومونتير هنا غادي يتبدل، غتولي القيم اللي قل من Q3 75% ديال القيم راه قل من Q3 و 25% ديال القيم ديالي دي زوبسيرفاسيون ديالي كبر من Q3. سي بون، نفس القضيه نحسب لو رون ديالي. في هذه الحاله غنضرب في 3 كار 3 ارباع، هي 80 ليفيكتيف اللي عندي نضربها في 3 كار تعطيني 60. نفس القضيه غنشوف 60 فين كاينه في ليفيكتيف كيملي كرواسون ديالي. لاحظتوا 60 جات بين 58 و 70. 60 جات بين 58 و 70. سي بون، هاد لو رون ديالي غيعطيني القيمه ديال Q3 جات بين 500 و 600. سي بون، نفس القضيه قاعده ثلاثيه Q3 موان 500 على 600 موان 500 تيغال 60 ناقص 150 على 70 ناقص 150. غتكون Q3 تيغال 516,670. اوكي، n'oubliez pas l'unité ديالي en milliers de dirhams. غنضرب في 1000 غتولي عندي 516 670 000 dirhams. Commentaire là نقول 75% des entreprises ont un investissement inférieur قل من Q3 ديالي inférieur à 516 670 dirhams. OK, et 25% ont un investissement supérieur. Clair. فهمتوا ان Q2 راه هي الميديان. Q2 اللي كتقسم 50% supérieur 50% inférieur. C'est bon. سالينا بالنسبه للكوارتيل. نمشيو نشوفوا دابا
les déciles, نفس البرانسيب غير لو رون غيتبدل. نكمل لكم دابا لي ديسيل مي افون راه في لي كوارتيل يمكن لكم تحسبوا واحد الانترفال سميتو انترفال انتر كوارتيل. شنو كديروا؟ كي 3 اللي عندكم موان كي 1 الا بغيتوا تحسنوا كاع هاد الانترفال يمكن لكم تقسموا على لي طوندي ديالكم كي 3 موان كي 1 على لي طوندي. لي طوندي هي القيمه القصوى ناقص القيمه الدنيا. اوكي الكومونتير اللي كنت تقولوا في انترفال انتر كوارتيل هو هذاك الانترفال اللي كونتين 50% دي زوبسيرفاسيون ديالكم. سي بون كلير. ندوزو دابا نشوفوا لي ديسيل. لي ديسيل نفس البرانسيب غير هنا غنحسبوا دي 1 و دي 9. دي 1 فيها 10% اقل من دي 1. 10% من ليفيكتيف ديالي كيكون عندهم قيمه اقل من دي 1 و 90% عندهم قيمه اكثر. دي 9 90% عندهم 90% عندهم قيمه اقل من دي 9 و 10% عندهم قيمه اكثر. اوكي نفس البرانسيب خدنا نفس ليكزومبل غنحسبوا لو رون رتبنا درنا ليفيكتيف كيملي كرواسون نحسبوا دابا لو رون. اوكي لو رون ديال دي 1 هو شنو؟ غنشد الصوم دي ان اي ليفيكتيف توتال يعني ونقسموه على 10 بما انك تمثل 10%. اوكي نقسم على 10 1 على 10 في المثال ديالنا هي 80 افيكتيف اللي عندي راه هو 80 ديفيزي باغ 10 تعطيني 8. غنشوف 8 فين كاينه. لاحظتوا 8 كاينه هنا قبل 10. سي بون 8 جات بين 10 والافيكتيف اللي قبل يعني 0. اوكي 8 جات بين 0 و 10. اوكي 8 تعطيني فكره على دي 1 ديالي الديسيل الاولانيه ديالي. الديسيل الاولانيه ديالي جات بين 200 و 300. اوكي 200 و 300 كلير واضحه. نفس القضيه انتربولاسيون لينيير دي 1 موان 200 على 300 ناقص 200 تيكال داكشي اللي كنديرو هنا كنديرو للفوق 8 ناقص 0 و10 ناقص 0. ما تحسبوها تلقاو 280. نوبلي با هذيك اليونيتي اللي خدنا بها راه مليار درهم غنضرب في 1000 غتولي عندي 280 000. اوكي كومونتير اللي يمكن لي نقول 10% des entreprises ont un investissement inférieur à 280 000 dirhams et 90% des entreprises ont un investissement supérieur. Clair? Monsieur D9, le rond ديالي هو somme des NI اللي عندي نضربها في 9 ونقسمها على 10. اوكي في المثال ديالنا 80 fois 9 divisé par 10 72. نشوف 72 فين كاينه. لاحظتوا 72 جات بين 70 و 76 جات هنا 70 76. 72 لو رون عطيني فكره على دي 9 ديالي اللي كنقلب عليها اللي جات بين 600 و 700. كلير سي بون. دي 9 غتساوي نفس القضيه انتربولاسيون غتخرج لكم في الاخر 633,33. ضربوها في الميل درهم غتولي عندكم 633,333. اوكي كومونتير اللي يمكن لي نقول 90% des entreprises 90% des entreprises ont un investissement قل من دي 9 يعني قل inférieur à 633,333 et 10% ont un investissement supérieur. اوكي راه كاين واحد الكونتيل اخر سميتو لي سونتيل غنضربوه في السونتيل يعني 1 على 100 سي 1 و سي 99 هي 93 مقسوم على 100. نفس البرانسيب نفس الطريقه. اوكي c'est clair pour tout le monde. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et de la partager avec vos amis.